بالفراش هيك اوخر، والله العظيم اوخر هيك واظل امسح اختنق. هذا التحشيش مالت هي والله غلطت بالتعليق، I think، يعني صراحة يعني I think غلطت بالتعليق، انا هم هيك اقول. انا ضحكتني. انت طاقة ايجابية حياتي. اي والله ماكو اليوم باس حبيبتي، راح اطلع تسلي البيت. والله اخذت منكم طاقة وفرحانة، كلش فرحانة، حيل حيل فرحانة. يعني شافة من تقعدين الصبح وتلقين الخاص والاصدقاء والتليفون والاتصالات الخاص كله دازيلي mention مبروك مبروك مبروك. انت ما تعرفين الفرحة بالقرآن الكريم. اليوم واسم ومخيف واسي اليوم، حتى بالشغل ما حسيت بالوقت، رغم اليوم كلش busy ما حسيت. واتمنى اليوم عندي جيم، لا الحديد اكل والله العظيم، بس عندي شغل. فكلش اشكركم، حبيت افتح وياكم شوية live، من زمان احنا ما فاتحين. والله راح افتح live اخليكم تسالون واني اجاوبكم، يعني تسالون بالتعليقات قدام او اصعد وياي guest ات مثل الفيس ومثل التيك توك، اصعد guest ات وياي وتحجون مشكلتكم على الهوا، يعني على الهوا تحكيها، بس لازم تكونين حذره، يعني خاف واحد ياخذها ينشرها شيء، انا ما مسؤولة. يعني انت تكوني من تدقين علي guest واصعدك تكون انت ready، يعني سالفتك تكون بيها نصيحة بيها رسالة، يعني مو تطبين بعدين نادين نشروها. انا ما لي علاقة، انا حتى اللي تعجبني القصة وبيها فائدة واطلب من صاحبه الويايه وعلى الهوا اطلب قدام الالاف المشاهدات كلها، اقول لها حبيبتي تسمحين انزل قصتك على اليوتيوب؟ ايش يطلع من حلقها؟ اقولها صار وحاضر. تقول لي اي نادين انزل، تقول لي لا خلص ما اقولها حتى ليش، اقول لها هي خلص حبيبتي. بس اكو هواي يعني عايشين على كد غيرهم ومحتوى غيرهم ياخذوها وينشروها. فاذا حابين هاي الفقرة وتردوها، حاليا نادين متزوجة بنات ردوا؟ لا حبيبتي ما متزوجة حاليا. okay قولوا لي شو اسمه حتى نبلش بيها من الاسبوع الجاي. لا مو هاي صورتها ام الخيرة، مو هاي صورتها. اكو شيء اخضر وراها او قدامها، او هي لابسه فشي اخضر. وانا ختعلق. تقبلين تصعدين وياي؟ ام الخيرة اذا انت اجيت تقبلين تصعدين guest وياي، لا تطلعين وجهك بس صوتك. صدق دازه طلب؟ وين دازه طلب وجهي؟ وانا غير اشوف مالت ال account. هياته تعال تشر علي. والله دوم هيك يسوون، يدقون علي وتصعدون يغلطون. الو الو الو، اقول تسمعيني لو لا؟ يطلع جويسم ويطقني بفشوره هالكبرها. الو سنيدس، الو مساء الخير. خاب سنيدس ما تسولفين؟ الو اي يا الله، اي يا الله، الو اي اي يطشر يطشرنا تطشر. واحد هسه، واحد هسه ويطشر.